السلام عليكم البنات، صحيتوا؟ واش راكم؟ يا ربي راكم بخير ولاباس بخير. اليوم الكراميل، كراميل نباتي بلا سكر، وتخيلوا باش درتها. ترى هيا روحوا الوصفة جاتني خاطره كيما هك تهبل. رانا نموت على الكراميل، لازم نطول في les recettes تاوعي. كاس تاع الرب اللي هو دبس تمر، وانا اللي استعملته خفيف شوية، يعني مدة الطهي تاعي وتاعكم ممكن راح تختلف. الملح ماهوش تاع الطعام اللي راكم تستعملوا فيه، والا ديروا نص مغرف، ما تقولوليش راهو مالح، خاطر ملح انا نستعملو فيه حلاوة طبيعية، ما يملحش مليح ويمد واحد ال goût روعه. انا هذا اللي عايشه به، ملح به كلش. على نار متوسطه، juste ما تهز الغليه ازربوها ربوها لا تفيض عليكم وتلقاو شكون يغسل لكم الغاز. الوقاية خير من العلاج. ليه ليه مع تهز الغالية نحاول نزربو نقصو العافية، ومن بعد رجعوها خلوها تغلي على نار هادية. انا نجي اختارت لي 20 دقيقة، حوالي 25 دقيقة. انتم شوفوا الرب اللي عندكم، خاطر الرب انا اللي عندي خفيف، لكن شفتوا كي كبيتو خفيف. الرب اللي يتباع برا فيه الخاثر. هذه هي استناوها برك ووقفوا عليها ما تخلوهاش. يعني انا صراحة رحت نقضي ورجعت لها، خاطر كنت درتها من قبل وهذه مرة ثانية نديرها. حليب جوز الهند لازم لازم لازم. شوفوا جربتها بالشوفان، جربتها بحليب الصويا، مش ما عجبتنيش. ال goût تاع الرب بان، وانا يا حابة نيتي اني نجيب لكم ال goût اللي مالفين عايشين بيه بالحوايج اللي مش طبيعية، نديرو انا بحوايج طبيعية. goût caramel ما قدرتش نطلعه غير بحليب جوز الهند. شوفوا هو يجي شوية ريحته جوز الهند، بصح ال goût تاع كراميل قاطع ال goût والريحه. انا هذه نحوس عليها، مانيش حابة. شوفوا انا الرب مش تجي نموت عليه، بصح حابة des recettes مش حابة نشم الرب، حابة نشم كراميل، حابة كاين حوايج نشتيهم goût caramel. وراح ندير لكم اثنين ثاني وصفات، وصفه بعد الجاية راهي وراء الفيديو هذا، ويا ربي تقول لي وحدك درتي كراميل، تشوفوا واش ندير، ترجعوا الفيديو اللي قبل. هذه هنا بعد ما بردت، شوفوا الكثافة اللي جبتها. نتوما ثاني عسوا، يمكن 20 دقيقة، يمكن 25 دقيقة، يمكن ربع ساعة، مانيش عارفة، كل وحدة والرب اللي عندها. ومن بعد داك الساعتين فرغتها في بولارة، كمية كلها جاتني في الكاس هذا، كاس تاع موطارد هذا وجاني، هذه اللي جاتني كلها. إذا عاد سيو كمية صغيرة ما تكثروش. هذا هي الكراميل تاعي، رائحتها ما شاء الله، ريحة كراميل وال goût تاعها كراميل. اذا عتسيوها البنات وتسيوها، هي اللي تشتي كراميل ما تشتيش دبر راسك. جميلة حقا ما خليتهاش كيما هكا، بعد في الكواليس كملت كروتها والباقي باقي لاصق. واش درت؟ سخنت فيه حليب، كنت déjà درت فيه حليب، سخنت فيه الحليب تاعي وشربته الحليب تاعي goût caramel، وراح ندير لكم les goûts اخرين. وهذه البنات خلصنا اليوم. اذا عجبكم الفيديو شاركوه مع الجماعة اللي حابين يديروا ريجيم مش قادرين خاطر مش لاقيين بدائل، شاركوا like باش يوصل، ما عمبريش بلي لازم ال like باه يلحق اكبر مشاهدين. المهم سلام بنات.